मोहम्मदी सिटी सेंटर फतेहगढ़ एजेंसी रोड वेलपुरा सियालकोट। राब्ता मोहम्मद अली 030061337113। मोहम्मद उस्मान 030061711415। वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون
لينذر من كان حيا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا فهم لها مالكون وذللناها لهم. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. لينذر من كان حيا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم.
وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم الله يكرمك سيدي. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد اللهم زد فزد. امين امين. اللهم زد فزد. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر الله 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 محمد بقادر على أن يخلق مثلهم بلى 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 وهو الخلاق العليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر بقادر على أن يخلق مثله بلى بلى وهو الخلاق العليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون
بقادر على أن يخلق مثله بلى وهو الخلاق العليم بلى وهو الخلاق العليم دائما ابدا. اليوم يومك. سورة فاتحة سورة فاتحة. الله يبارك فيك. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. बहुत फनी तिलावत कर रहे हैं, दाद में बहुत फनी तिलावत कर रहे हैं। بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد
واحد. لا إله إلا الله. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد. يا رب الله يكرمك. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد. ما شاء الله ما شاء الله. مبروك حياكم الله. اللهم زد وزد. حياك الله يا شيخ. رب السماوات والأرض إن إلهكم لواحد. إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما
وحفظا من كل شيطان بارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى، لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم صلى الله عليه وسلم. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لاذب. إنا خلقناهم من طين لاذب. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد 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 ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. لا إله إلا
لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله